السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وصحة وعافيه. خلونا كالعادة نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. شوفوا الروتين تاع اليوم ما لازمش كاع تراطوه، parce que فيه وصفات، فيه des astuces، فيه حفايس، مشتريات وبزاف صوالح لازم، surtout المبتدئات اللي يحوسوا على الطريقة السهلة والاحترافيه la pâte feuilletée، طريقه تاع تشكيل les barquettes والعجينه الناجحة les barquettes ولا les quiches. تبعوا معايا. كما راكم تشوفوه، انايا généralement les quiches ولا la pâte feuilletée نخدمها ب la farine ماما T55. Donc بديت ب les quiches هما الاولى. Dommage ما كانش حاضرتني هذه T55، درت بال T47. نعاود نذكر معكم بال T47. Donc هنا عندي اعشاب عطريه، عندي السكر مع الملح، عندي شوية زيت، وعندي الحليب، وعندي 500 غرام تاع زبدة. Dommage خواتاتي، انا هنا الصباح كي نوض، راكو عارفين عندي مشكلة toujours في يدي اليمنى، داك نخدم بها بزاف وكاع ما قديش نعجن بيديا. Donc جبت هذاك الزبدة 500 غرام، زدت هذيك الاعشاب العطريه، وزدت هذيك الكمية تاع الملح اللي درت فيه غير قرصة صغيرة تاع سكر، ودرت البيض. هي normalement نضرب الزبدة très très bien، عندي البيض بصح من داك كنت في عجله من امري، parce que في هاد la journée خدمت شحال من حيه، c'est pour ça لا غالب عليا، كان عندي ال ménage تاني كاع. Donc كيما راك تشوفوا، اني خليت ال batteur تاعي يخدم خدمته ويطلع البيض مع الزبدة bien. والحاجة اللي كي غير كمل ضربها لي bien، زدت كيلو تاع la farine في ديك 500 غرام تاع زبدة وهذاك العبار تاع الزيت. ومن بعد على هذه تاع كيلو تاع la farine غادي نزيد ثاني 200 غرام تاع فرينه. دوك نكتب لكم المقادير يعني المقادير الصغيرة والمقادير الكبيرة في صندوق الوصف. سواء بغيتي ديري quantité صغيرة غادي نحط لك ال quantité الصغيرة في الصندوق تاع الوصف، تشوفي اختي المقادير. Après petit à petit نبقى نزيد هذاك الحليب هكذاك باش تتلمد لي العجينه. وانا dommage ما مولفاش ندير بال pétrin وكاع، غير لا غالب قلت لكم يديا كانوا ضاريني. Donc نجيب هذوك les moules تاع les barquettes وتاع les quiches اللي راهم عندي، هادو هما الاشكال اللي غادي نخدم بيهم. زعما انا غادي نخدم quantité ونديرها في congélateur هكذا، الواحد au moins سيدنا رمضان كيما نقولوا هنايا يريح، نعبدوا ربي في خاطرنا، نصلوا صلاتنا. Toujours مع راهم جينا les examens في السيمانة الاولى تاع رمضان، زعما ربي يقدر كاع الامهات. انا à part la pâte feuilletée ولا les quiches تسمى ما عنديش تحضيرات اخرى، زعما نكذب عليكم، وانا ما عنديش من دوك النوعية تاع الامهات اللي عندي ménage تاع رمضان، داك تاع حك حك، حطي الماء، حطي الصوالح، حطي، parce que على العام داري نقيها، الحمد لله على العام داري نقيها، juste غير هذيك هكذاك retouche خفيفة بس. Donc هنايا بعد ما ثقبتهم ودرتهم يرتاحوا bien sûr في ال congélateur، في الثلاجة قبل بنص ساعه، غادي نديرهم في ال four يطيبوا على 160 درجه، ce qui fait على نار هادية demi-cuisson. نديرهم مده من 15 حتى ل 18 دقيقه. انا الخطرة الاولى درت غير 15 minutes، après زدت واحد 3 minutes هكذا. وهاني dommage انا ما درتلكمش كاع كيما نقولوا كاع الخطوات. Après كي خرجتهم من ال plat نسيت ما فيلميتش، كنت فات فيا، قلعتهم كلشي ودرتهم هنايا باش ندخلهم في المجمد. ونقول لكم باللي هذيك الاعشاب العطريه طلقت فيهم واحد الريحة تهبل، surtout من دوك جايين salés. Donc هنايا البنات نروحوا الخطوة الثانية تاع la pâte feuilletée. هنا وريتكم la farine T55 هي اللي نخدم بها la pâte feuilletée، تخرج هايلة، و même la pâte feuilletée ما يليقلهاش ديك الفرينة تجي رطبه بزاف تاع T45. Donc كيما كنتو تشوفوا هنايا راني نصير فيها ولا نغربل فيها هكذاك باش ما يقعدوليش دوك الحبيبات وكاع. الهضرة هي تلفت لي خواتاتي tellement راني fatiguée بزاف، باش يقعدوليش هذوك الحبيبات بزاف هكذا. Après حاجة واحدة بغيت نذكركم بيها، انا هاد ال quantité اللي كتشوفوا فيا نخدم بها خدمت 2 كيلو، سما ما خدمتش غير كيلو واحد، وكل كيلو خرج لي 2 كيلو تاع pâte feuilletée. تما ديروا حسابكم خرجت لي 4 كيلو pâte feuilletée. هكذا كيما نقولوا هنايا ندوروها في رمضان، خطره بوراك، خطره ديو عفوا، خطره بوراك، خطره des mini pizzas، خطره des quiches، خطره des salés ب la pâte feuilletée. كيما راكم تشوفوا هنايا زدت الملح، après زدت السكر. نقول لكم بلي درت ملعقة كبيرة تاع سكر على باش تعطينا ديك التحميره. وكي ديروا هذيك les quiches ولا قلت لك les quiches، les vol-au-vent ولا هكذاك مملحات ب la pâte feuilletée، كي ديروهم يطيبوا يطلقوا هذاك اللون ال doré اللي جاي ذهبي. Après هنايا غادي نزيد الخل، الخل قد زوج مغارف كبار الخل الابيض. راكم عارفين الخل الابيض هو سر نجاح كل المعجنات. وهنايا نسيي نلمد هذا كل شيء بالماء بارد. ناكد لكم خواتاتي ماشي ما دافي ماشي ما حامي، بارد. Une fois تتلمد لك العجينة ما لازمش تكون من ديك العجينة اللي جاية طرية ولا لا، تكون شاده روحها bien، وتزيدي تحطيها في الثلاجة تريح واحد 4 دقائق ولا اختي باش تقدري تخدمي بها bien. كما كتشوفوا هنايا نحاول فيها باش نقد نلمدها bien وما تخرجليش مع كيما نقولوا هنايا طرية ولا طالقه روحها. كي حسيتها شوية شغل كثرت لها الماء عاود زدت الفرينة. هذه هي ال texture تاعها اللي تكون كيف هاك. شو كي تبقي تعجني فيها اختي تحسيها شغل ما تمشاش بسهولة في يدك، صاي فهمتي. ابخي تغطيها بسيلوفان تحطيها ترتاح، يعني ناكد لكم تحطوها ترتاح 4 دقائق. وهنايا غادي نجيب لكم ال beurre de feuilletage اللي خدمت به. خدمت بتاع ماني فيه كيلو، صاي تشوفوا تسمى هذا يدير ال double تاع صالحه اللي كنت تخدموا بها نتوما beurre de feuilletage وكاع اللي فيها 500 غرام. تسمى انا هذا غادي نقسمها على زوج، راك تشوفوا غادي ندير 500 غرام ندير بها كيلو تاع فرينه، وهذه 500 غرام تاع beurre de feuilletage مع كيلو تاع فرينه راني نقول لكم تخرج لي 2 كيلو تاع pâte feuilletée. هكذا انا صورت معكم غير هذا النصف في الكيلو تاع الفرينة اللي غادي يخرج لي 2 كيلو. نحاول نحطها انا غير في داك الورق اللي كانت فيه، وكيما نقولوا هنايا نسطحها bien باش نقد نحطها في العجينة تاعي. هكذا نسرحها bien في الورق تاعها، كاش ما نكثروش على روحنا طباصه وصوالح وكاع، parce que هادو كاع يزيدوا في التعب. كيما راكم تشوفوا نجيب الورق تاعي ونقلع نضرب غير بالسياسة هكذا باش شغل ندركها bien باش تساعدني وتسرح مليح. واش نقول لكم خواتاتي، انا اول مرة نستعمل هذه تاع مارغرين ماني، صدقوني نقول لك على هديتها كي بغيت نشري ال beurre de feuilletage من داك انا شغل نبغي نشم ريحه تاع beurre de feuilletage كي دايرة، كشميت فيها كي ريحه تاع ال pâtisserie، vraiment حسيتها بلي beurre de feuilletage مليحة. وعارفين ماني généralement كاع les produits تاعهم ما شاء الله، c'est pour ça شريتها. وما سهلت عليا العملية، كنت شافوا كي شغل ما رابيت الزبدة ما والو، غير سرحتها غير شوية وغادي نحطها في العجينة. نروحو نجيبو هنا عجينه تاعنا بعد ما ارتاحت، و toujours نخدمو ب la farine نديروها من تحت باش ما تلصقش في plan de travail العجينة وكاع. نحلوها قيس شكل مستطيل، قلت لي نحطو هذاك المستطيل الثاني تاع الزبدة كما راك تشوفوا. ونتمنى surtout الاخوات المبتدئات معايا وكاع شغل يكذبوا يفرزوا هنا bien ويكونسونطرو bien باش يكذبوا la technique والطريقة كيفاش دايرة. هكذا تانيك حاجة واحدة بغيت نعطيها لخواتاتي كنصيحه، كاين بزاف اللي اخوات خدامات ما عندهمش الوقت الغالب عليهم يخرجوا حتى للربعة تاع العشية ولا زعما من الاحسن اختي في هذه الوضعية انك توجدي صوالحك قبل، كيما نقولوا هنا ديري فلفله، ديري حتى la farce تاع البوراك توجديها قبل. الله يحسن العون. زعما المرة اللي فاتت قلت لكم بلي خلعوني شي ناس شغل يغاولوا قبل رمضان يديروا كلش ومنا لقيت c'est vrai d'après شفت في les groupes وكاع كاين واحد الاخوات الغالب عليهم ثم التربية قرايه تاع اولادهم خدامات، زعما الله يقدرهم وان شاء الله يكون في عون كل وحده soi-disant بات خدامه برا ولا خدامه لداخل في دارها. كما راكم تشوفوا راني حطيت هذاك الزبدة وغادي نرد هذاك ال côté على ديك الجهة هكذا، ونحاول كشغل ندير بصباعي هكذا. تشوفوا كيفاش راني ندير باش الزبدة ما تبقاش تخرج لي من بعديها بهذه الطريقة، كشغل نقرص العجين هكذا، ومن بعد نقلع كاع هذوك les chutes هذيك الزيادة وكاع. بصح كي نقلع les chutes ما نقلعش على داك القريص تاع العجين باش toujours تقعد العجين مبلع من les côtés مطروفه. هاي كيما راكم تشوفوا نقلع كاع هادوك les chutes اللي ما نحتاجهمش واللي هما اللي قادرين يخسروا لي la forme تاع عجينه مورقه تاعي. انا صراحة surtout في هاد الصوالح تاع الماكلة وكاع نبغي finition، زعما كاين بزاف ناس من la famille جاو عندي ولا شافوني نبغي soit في الحطه ولا في الاتيكات هادوك تاع التدابير المنزلية كلش، نبغي حاجة تاع الخاطر وتاع حبه حبه. كيما راكم تشوفوني نضرب فيها باش ما يخرجوا لي هذوك البوليطات اللي يجوا، هذوك الفقاعات اللي يجوا ما بين العجين والزبده. نعاود نضربها هنا غاية هكذا، نضربها très très bien هكذا. ونحاول نحلها غير بالسياس خواتاتي. هنا اذا شفتوا الوراق كيما نقولوا مبغاش يتمشى في يديكم ولا لصق فيه كاش زبدة ولا، toujours استخدموا الفرينة غير هكذا bien، ونحلوها على شكل طولي، يعني شكل مستطيل يكون طويل هكذاك باش نديروا لها ال tour الاول اللي هو ال tour simple. شوفوا معايا خواتاتي، هذه اول خطوة في العجينة المورقه. ركزوا، نحلوها bien، معليش لحاليناها شوية عريضة باش نديروا لها ال tour simple. Et voilà، هذا هو ال tour simple. نردو هاد الطبقة على هذيك الطبقة كيف ما هكذا. هايلا نحوس كيما نقولوا نساوي الطراف وكاع باش تجي سوا سوا. هاك تشوفوا نوري فيكم وكا. Après شنو راح نديرو، نعاودو نقلبوها sens contraire، سما الجهة الاخرى، ردوها دركا هكذا بالعرض، نعاود على جهة العرض تاعها نعاودو نطلعوها للطول بهاد الطريقة. نديرو الفرينة باش ما تغبناش ونعاودو نحلوها. هكذا. انا خواتاتي هنا تعمدت باش نسرع معاكم على خاطر ضيق الوقت وكاع، parce que عارفين العجين المورقه تشد شوية، وباش ما نطولش عليكم في la vidéo درت شوية تسريع. عاود هنا حليتها مستطيل ونعاود ندير ال tour الثاني. ال tour الثاني شوفوا كيفاش يجي doublé، tour doublé، زعما ترديها هاك، تعاودي ترديها هاك، تعاودي تزيدي تردي على هاد le côté. ركزي معايا، هذه الخطوة الثانية اختي. زعما عاود حليتها مستطيل وغادي ندير tour doublé، زعما منا ومنا هكذا، ونعاود شي ندير، نعاود نقلبها. شي انا خواتاتي قبل ما نقلبها ونعاود نحل فيها كاينه خطوة اساسية. الا بغيتي la pâte feuilletée تاعك تنجح لك ويخرج لك هذاك ال feuilletage كي تدخليها في ال four تخرج لك الله الله، هنا في هذه المرحلة حطيها تبرد، حطيها تريح في فريجيدير، ماشي في congélateur، غير في الثلاجة حوالي 10 دقائق حتى نص ساعة، خليها ترتاح في غرضها باش هذاك الزبدة تزيد كيما نقولوا تجمد غاية وال feuilletage يولي باين très très bien. شوفوا حطيتها هنايا فوق هاد la planche وغادي نحطها في الثلاجة تبرد في غرضها. انا هنايا تقضيت شوية صوالح ومنا après غادي كي نولي نوريكم كيفاش غادي نعاود نقلبها على ال côté الاخرى وشوفوا كي غادي ندير نحلها. هاني جبتها هنايا، رشيت شوية فرينه على plan de travail تاعي ونحطها هكذا بعد ما ارتاحت. كتشوفوا نعاود نحلها من جديد بالوراق. بس ما شوفوش عمل مرحلة، المرحلة الاولى الزوجة وهذه الثالثة، نحلها bien هنايا. وسمحوا لي هنا نسرع معكم الغالب خواتاتي، نقول لكم فيديو طويل surtout la pâte feuilletée. كي كان نحط لكم زعما الفيديو complet تقدروا تقولوا يدي نص ساعة حتى لقريب 45 دقيقة. هكذا نحل فيها مليح، حليتها ركيكه هاد المرحلة كتشوفوا خواتاتي هكذا، ونعاود ندير double tour كيما نقولوا هنايا، نطويها على هذيك الجهة وعلى هذيك الجهة، سما tour simple يجي غير في المرحلة الاولى. شوفوا ولازم نديرو قد شعل وما كيما نقولوا هنايا طويناها منا نطوها منا، يعني نفس الطول، ماشي تطويها منا 30 سنتيم ولا تطويها 20 ولا هكذا. شوفوا toujours نقيس وندير حسابي ونعاود نقلبوها على هاد الجهة. C'est bon كي نقلبوها على هاد الجهة هنايا نروحوا للمرحلة الرابعة. هنا المرحلة الرابعة اختيارية، كاين اللي تقد تزيدها كاين اللي ما تبغيش تزيدها. انا toujours نتعمد اني نزيدها باش ال feuilletage يجيني bien في هاد la pâte تاعي. ونعاود نحلها كيما راكم تشوفوا. وسمحوا لي خواتاتي كي كنت حاكمه التليفون ونفيلمي شغل الكتف تاعي بان لا غالب، ما كاش position واحدة اخرى كنت قادرة نفيلمي بيها. و surtout la pâte feuilletée obligé لي ندخل في ال potager كاع باش نخرجها بيا. كيما راكم تشوفوا حليتها هنايا هكذا، ونعاودو نديرو هاي double tour كيما راكم تشوفوا. وهذه هي المرحلة الاخيرة. انا اختي كي تطبقي كاع هاد الخطوات اللي وريتهم لك غادي تنجح لك la pâte feuilletée اكيد، وتخرج لك الله الله، وكي تاكليها تفكريني ودعي لي. هايا لا تشوفوا خاصني غير المسطره ونقيس، نحوس ندخل كاع مع بعضهم هكذا باش ما يجيني هذاك ال feuilletage bien. هايا لا كيما راكم تشوفوا. انا نحاول هنا نعاد نمسدها كيما الوساده bien، نعاود نقضب غير هذه باش نقسمها على حساب باش نديرها في المجمد وكاع، حسب ما ندير حسابي، ندير حساب حطه زوج ثلاثة كيف هكذا كيما راكم تشوفوا. نحلها غير شوية بالوراق باش كي نقسمها نعرف كيفاش نقسمها. هكذا كما راكم تشوفوا خواتاتي، تشوفوا الشكل راه متساوي جدا. هكذا هاني التقسيمه الاولى. غادي ديروا في حسابكم بلي تحلوها رقيقه بسمك 5 ملم ولا 3 ملم. après نعاودو نديرو القسمة الزوجة هكذاك، هادو زوج استحقاهم كيما نقولوا الخطرة واحدة. هذا ما كان، ها هما اللي قدامكم. و après هذيك ال troisième غادي هذيك troisième نقسمها على زوج، هيا لا parce que هذه troisième دير لي زوج خطرات. و toujours طريقه الاحتفاظ بها ديروها في ال papier film très très bien، نغلقوا عليها بكل احكام ونحطوها في la boîte في المجمد. ومن الاحسن انك تحطيها اختي في المجمد الا كان عندك vapeur باش ما تخسرلكش la pâte وهاد الصوالح وكاع. après هنايا بعد ما كملنا مع la pâte feuilletée والعجين وكاع، جيت نوريكم. انا généralement في رمضان نبغي نشري غير حاجة غير للفال، mais هاد الخطرة évitez tout ce qui est doré ولا argent. remarquيت كاع الناس راهم مخلطين بهاد ال doré ال argent. شريت simple، شريت هاد ال service ما شريتهش مع بعض، كشغل شريت les bols وحدهم و les assiettes وحدهم وخرجوا لي مع بعض. ها مالا شريتهم من Blanc et Bleu في وهان تاع Canastel. شوفي كي جاو شابين. donc ندير l'assiette هادي، après نزيد هادي ونزيد فوقها ال bol. و même commandيت لهم هكداك serviettes à table، و commandيت لهم set de table و napperon imperméable anti-tache. donc في الروتين الاول تاع رمضان نوريها لكم وعند من commandيتها. وتانيك شوفوا انا باش نبين لكم، ها هو ال service تاعي اللي موافق نحط فيه في رمضان noir بال doré. بصح كي شغل زيك شغل كثرنا بيه، راكو فاهمين. خرج العام اللي فات وكاع، وكاين عندي هذاك ال simple تاع Luminarc ال blanc، وعندي ال rose، وعندي هكاك واحد ال serviceات شغل انا نخترعهم بوحدي كيما نقولوا، ندير bol منا عاود assiette منا تخرج les couleurs. وتانيك شريت هادو عجبوني 3 25 mille، رايعين هايلين. ديروا فيهم la crème brûlée، ديروا فيهم salade de fruits، تقدروا ديروا فيهم حتى راك تشوفوا شمعة تحطيها وتحطي في la table. وتانيك عجبوني هادو، شريت هاد ال râpeuse وعجبوني هاد les garde-manger جايين plus pratiques وصغار بزاف ظريفين. شريت ال coupe-pâtes تانيك ها هما là. donc انا شريتهم في ال gris من Coffin Vert هنا تاعنا تاع بالعباس 3 ب700. عجبوني surtout رمضان ديروا فيهم زيتون مكسرات بودسوهم كاش حيه. Voilà. Après انا كي عاودت وليت ما لقيتش les couleurs هادو ال gris اللي جايين على حساب كوزينتي، لقيت ال orange لقيت ال vert، هي جبتهم قلت معليش ما نراطيش. المهم ندير فيهم هكداك الصوالح اللي يقعدوا لي تاع ماكله ولا زيتون ولا مكسرات. مع انا à chaque fois نشري les garde-manger ما يقعدوليش كاع خواتاتي. وشريت تاني فريتات، سمحوا لي انا اللي مولفه ننصحكم بالريجيم بصحتكم، mais هاد الخطرة لا غالب توحشنا الفريت، كان obligé ليا نشري هاد الفريتات. علاه هكداك واحد ياكل ماكله بنينه وكاع، surtout الصغار يبغوا les frites، يبغوا هكا كينتاكي داك خطره على خطره نقلشو. كيما راكم تشوفوا تاني جبت لكم واحد العفسة شابه بزاف، surtout المحجبات صاحبات الذوق الرفيع والراقي. مع راه جاي رمضان وراكو عارفين رمضان هاد الخطرة جا في الشتا البرد، تبغي تخرجي من مور الفطور تروحي تكسري تروحي تريحي، تبغي تروحي même s'il faut تروحي للمسجد تكوني لابسه عباءه ولا طقم تاع الصلاة تقدري تلبسيها. شفت لك اختي عباءه من النوع الرفيع جدا جدا. شوفوا كيفاش دايرة، انا خلصتها بدراهمي مانيش ندير في اشهار ولا juste tellement اللي عجبتني الخدمة تاع البنت، وحتى انه نحطها في اليوتيوب هكذا باش البنات يعرفوها ويقدروا ي commandو عليها. شوفوا la finition كيفاش دايرة، خادمه ب des produits زعما ما شاء الله. La matière تاع ال tissu هذا peau de chamois هذاك المخير تاع فرنسا، وال tissu هذاك شانيل، وهذا ماشي من داك ال peau de chamois اللي كيتجمعي عليه ولا يتحرد ولا tissu شباب ثقيل واقف، كي تلبسيه اختي تحسي روحك بلي كي لابسه قامه حاجة تزيد فيك النص، soit للعيد soit صحة العيد غادي يجي في avril، surtout رمضان مور الفطور هذه لاش توالم هاد العباية. واني حطيت لكم les photos هكذا باش تعرفوا تدوا يعني صوره كيفاش دايرة في اللبس تاعها وكاع. من الاحسن انك اختي كي تلبسيها تلبسي معاها talon، surtout لو كنتي قصيرة. شوفوا هنايا هاد الاخت راهي لابستها، شوفوا كيفاش تجي مية بزاف. وغادي ندير لكم ثاني صوره اخرى وتشوفوها، ونحط لكم الصفحة تاعها في صندوق الوصف. البنات، لهنايا نقول لكم فيديو تاعنا نهار اليوم كملناه. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الروتين الحماسي اللي فيه وصفات، des astuces، حفايس ونصائح ومن المشتريات. نلتقي في مرة اخرى في فيديوهات اخرى في رمضان. السلام عليكم، تصوموا بالصحة حبيباتي، رمضان كريم.